هاي امك وهاي ابوك. انت ما تريدهم بعد ناخذهم؟ ما تريدهم؟ شو وقت تجي؟ تبصم تطلع من خطيتهم. لا، على شنو اجيك ابصم؟ لا، انت تتمنيتهم وبارك. لا، باكر عقب، باكر هذا طريق العمارة، السيد راح ياخذهم بعيد، يجوز صار حادث بالطريق، يجوز المرة تمرضت، الابو تمرض، باكر عقبه تخاف الداعي اريدك. لا حجي، لا، ما داعي، ما داعي، والله ما داعي. عدة تأثير مكالمات، عدة تأثير. ما تداعب امك وابوك؟ لا. يعني بعد ما ادعى، هذا الحكي مسجل. مسجل، انا عندي تسجيل مكالمات. لا انت ولا يجي، لا يجي كبير، يجي شيخ. هاي امك موجودة وهاي دمعه امك نزلت، ان شاء الله تعثرك ما طول مقصر ويا اهلك. في مال الله، لا تبكين ام علي، لا تبكي، لا تبكي ابو علي، لا تبكي. هاي العالم جت اهل الخير. وهذا انا بنت ابو علي. وهذا الزلمة، لا تبكي. الله.